Diamond، واخيرا diamond. هلا هلا هلا، يرقص شوبي. وهذا محل الادوات الجديد. طبعا المحل تصميمه كلش حلو، طبعا مو انا صممته، مال صديقي جيفر جيمز، رابط قناته بالوصف. المهم ايش مكتوب هنا؟ ها، جيفر جيمز صاحب المحل. ما اعتقد الصناديق بيها شيء، اعتقد كلها فارغه. اطلع برا يا ورع، يا ورع برا، يلا يلا برا يا ورع. بس خليني اشوف الصناديق اول مره شنو بيها. مثل ما قلت لكم كلها فارغه، مبين المحل بعده جديد. وخر يا ورع يا noob، انطيني هديه، اريد هديه، اريد هديه، انطيني diamond، diamond، انطيني هديه. واخيرا راح احصل diamond. وينه؟ لا لا، انطيني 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 واحده واحده بس. واخيرا diamond، صرت اغنى واحد بال server. يا noob يا ورع، اغنى منك صرت. ايش رايكم اشتري ال server كله؟ هذا الورع بعده يشمر diamond. شكرا شكرا يا ورع، مشكور يا ورع. تعال يا ورع، تعال، وين رايح؟ تعال تعال، بس لحظه لحظه، خليه اكل اول مره. وين الاكل؟ ها ها، بس خليه ياكل اول مره. هذا وين راح؟ يمكن باني له بيت وما يريد يشوفني اياه. وينك يا ورع؟ هلاو، شلونك؟ هلاو، وين بيتك؟ هذا فارغات اللوحات. ها ها، من ذيك صف، من ذيك صف، بس لحظه لحظه. ها، هذا بيتك، ادخل يا ورع، جاي لك يا ورع. شنو هاي؟ انا وين نقلني؟ هاي منطقتك، مستحيل. هاي شنو؟ لا لا، مستحيلة هاي. شلون سواها؟ بس لحظة لحظة، شلون سواها؟ اللي يعرف شلون اسويها يكتب بالتعليقات. هم انا راح اسويها بمنطقتي، ما اعرف اذا سهلة او صعبة، بس كلش حلوة. وي، هاي شنو؟ ها، احصنة هنا انا مخليها، سجن هذا مسوي. شباب، ايش رايكم احرر هذا الحصان؟ اذا وصلتوا هالمقطع 100 like واحرره. هاي شنو جوا؟ مستحيل هذا بيتك. هاي انت كل شي باني وانا بعدني. بصراحة البيت كلش حلو، اصلا بعدني ما داخل له. شنو هاي؟ البيت فارغ. شنو هاي؟ صناديق وبنفسجي. هاي الصفحة شنو؟ بس لحظة لحظة، اول مرة خليني اشوف شنو هاي هنا. ها، يعني ما مكمل هاي الصفحة، حلو. هاي كتب طبعا ما اعرف شنو فايدتهن. المهم شلونك يا ورع؟ يا ورع موت يا noob. شنو هاي؟ تعال تعال تعال، هاي شنو البنفسجي؟ تعال، وينك يا ورع؟ ها، جاي تسوي شنو موجود بهذا الصندوق؟ فارغ، وهذا ماكو شيء اسرقه، اقصد استعيره. ها، درع، ايش رايكم اسرقه؟ هلا هلا، هاي لا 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 لا، ارجعه ارجعه ارجعه، بس بشرط لو تموت ما ارجعه. يا ورع، الخوذة صارت لي. شنو هالبيدك؟ اعطيني اعطيني اعطيني. شنو هاي؟ وين ادري. المهم شكرا. غير اعرف ايش جاي تسوي. شنو هاي؟ هنا شو موجود؟ ذاك صندوق ورا. شنو ذني؟ وين ادري، اخاف اللي تسرقتني. تعال تعال تعال، بس تعال. هاي صناديق شنو بين هذا المخزن؟ ما ادري شنو. اي مخزن، مخزن. شنو موجود بالصناديق؟ تعال يا ورع. هذا الصندوق شنو بيه؟ فارغ. بس التصميم مال المكان كلش حلو. هاي الارضية كلش حلوة، شلون سواها؟ والله السقف شلونه؟ وين هي؟ السقف شلون؟ هم نفس الشيء، ما مكمله. والله تعال من ذيك الصفحة. هاي شبين؟ شنو هاي؟ لك يا معود، هذا جاي يرقص. هلا هلا هلا، يرقص شوبي. كافي ولك فشلتني يا noob. noob بعده يرقص. يلا تعال تعال، شلونك؟ هلاو هلاو، شلونك؟ تعال تعال، والله هاي شنو البنفسجية؟ تعال تعال. لا، ايش بهذا؟ يلا يلا تعال تعال. هاي البوابة شنو فايدتها؟ طبعا انا ما اعرف شنو فايدتها اصلا. طبعا واحد كتب لي بالتعليقات هاي بوابة مال، نسيت شو اسمها. ادخل جوا، ادخل. شنو هاي؟ ادخل. ايش صار؟ وين ادري؟ هاي وين ودتني البوابة؟ شنو هاي؟ هذا الوحوش لو شنو؟ شنو هاي؟ اقف اقف، لحظة لحظة، تعال تعال. شنو؟ بس لا افصل عند الانترنت. وين ادري، يمكن جاي يكتب موت يا ورع يا noob. هلا شلونك؟ هذا شنو؟ كتله؟ لا، اول مرة اشوف زومبي ما يهجم علي. سلاح ما عندي، بس هاي يمكن يصير اعارك بيها. وين ادري؟ اكتله لو لا؟ هذا ايش كاتب لي فوق؟ وين ادري؟ تعال تعال تعال. شو ذولي ما يحاربون؟ ايش عجب؟ لا هو زومبي ولا شنو هذا شكله؟ وين ادري؟ ما ادري شو تقول، اكتله لا؟ هذا شنو؟ noob هاي شنو؟ هذا العالم يخوف. تعال تعال تعال، وخر وخر، قتلت صاحبي. تعال تعال وراي، تعال. هاي noob شنو؟ وقف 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 وقف، تعال تعال. هذا جاري جاري، راح اقتله راح اقتله. موت يا noob يا ورع، موت موت. حلوه ياك، تستاهل. لا لا لا، وقف وقف وقف، تعال راح يقتلوني. تعال تعال تعال، راح يقتلوني. متت. هسه يعني لازم اروح انقذ صاحبي. وين اندل؟ انتظر انتظر، لحظه لحظه، جاي لك جاي لك. معقوله ال noob ينقذ صاحبه؟ حلوه هاي. المهم بس خليني اروح له وارجع لكم. وينك يا صديقي؟ هاي وقف وقف، كم قتلوني مره ثانيه. طبعا رجعت لكم بعد ما قتلت الوحوش كلهم، اصلا قتلوني. المهم هلا يا ورع، اخذني لبيتك، اخذني يلا يلا. شوف العنكبوت يريد يغدر صاحبي، تعال يا ورع، موت موت. هذا راح يقتلني، موت ليك موت. الله يرحمه كان خوش عنكبوت. هي يا ورع اقعد، انا اريد انام، اقعد اقعد، عافية عافية. فراشي عوفه، عوف السرير، امشي امشي، وديني لبيتك، وديني لبيتك احسن، اساعدك بالبناء احسن. هذا شنو الوحش؟ هذا شنو البيت؟ هذا كهف لو شنو؟ وين ادري ايش موجود جوا؟ هذا البيت صغير بس احلى من بيتي. شنو هذا البيت؟ بيت صغيرون. انها الخيانة، موت يا ورع يا noob يا منوب. واخيرا قتلت ال noob، بس يجي لي يقتلني. فلت فلت. شوفوا راح اخبث عليه، هو جاي يسوي بالارضية، انا راح اخلي حجارة تراب، هنا واحدة وهنا واحدة. كل ما تبني اخلي وراك تراب، اي شيء اخلي يخرب عليك، ما اخليك تبني يا noob يا ورع. لا يا ورع لا تضرب لا تضرب. يابا طالع، بس اخرب هاي واطلع. طالع طالع بعد لا تجيلي، طالع يابا بعد ما لي علاقة بيك. رجعت بس خل اخرب عليك واروح. ها اساعدك، يلا بس هذني واطلع، يلا طالع طالع. بس احلى شيء يقتلني. اجالي فلت فلت فلت. ويق اساعدك، تعال هكذا اني بس اذن بس اذن بس اذن. فلت فلت، لا راح يجيك يقتلني. فلت فلت. لا تضرب يا noob، لا تقتلني، لا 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 يا ورع لا تقتل، لا قتلني. بس لحظة، هذا المحل مال شنو؟ ها هذا المحل مال noob. وانا noob بس مو محلي هذا. موت يا ورع يا ورع. واخيرا قتلت لي وحش بدون مساعدة. شنو هذا الصندوق؟ شنو موجود داخله؟ فارغ. شو تقولون اسرق المحل ولا لا؟ ما ادري، راح اسرقه كله لو اخذ لي وحده قطعه واحدة بس. وهذا الصندوق هم راح اخذ من عنده. طبعا ما انطي diamond، مستحيل انطي diamond، وانا قوة حصلت لي diamond راح ادفع فلوس، احسن فلوس ذهبية. سيجي الواحد يقول لي يا كذاب، هاي قدامكم دفعت فلوس ورد. افلت افلت، لا يجي لي واحد يقول لي كذاب. خلي اروح ذاك ال noob. وين هذا ال noob؟ هذا noob جديد. تعال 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 تعال. هلاو شلونك؟ هلاو شلونك؟ هلاو هلاو. حط لي like، ايش قد تريد نوصل like؟ يقول مليون. موت يا مليون، موت موت يا ورع. وبنهاية المقطع لا تنسى تشترك بالقناة وتضغط like. مع السلامة.